اللوبيا ديما تطول باش تطيب وتتعبك في الكوزينة. الحل سهل، حطيها في ماء سخون مع شوية بيكربونات وخليها ترتاح. تشوفي؟ طابت بسرعة وولات طرية وبنينة. شوفي الثلاجة فوضى كامل، ما نلقاش حتى واش نحتاج. ديري هكذا، رتبيها، فرفقي الماكلة في علب ونحي القديم. شوفي الفرق، ولات منظمة وسهلة. جربيها اليوم وقولي لي النتيجة.